السلام عليكم خاوتي، السلام عليكم، صحة عيدكم. اسمع، جبت لكم هذا الفيديو. اسمع، عند شراء هاتف سامسونج جالاكسي A9 راح تستفادوا من power bank مجاني. اسمه هذا الى غاية يوم الخميس 6 جوان في كل محلات سامسونج الرسمية. يعطولك power bank بسعة 10,000 ملي أمبير. سعر جالاكسي A9 7,350,000، فيه 828 جيجا. سلام.